جيز المعدات. هاي أول واحدة وهاي ثاني واحدة. هاي ثاني واحدة. وثاني شغلة أهم شي البطانية بالسفرة، أهم شي البطانية. يا هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير ومرتاحين. رجعنا لكم بفلوق جديد وتعالوا ويانا على الفلوق. بدكم كومات؟ يلا تعالوا. عليوت يوم راح نشرد. ابويا الغالي. حلوة ابويا؟ ها؟ حلوة؟ طيب اتمنيت كل عزيزي وغالي يشاركنا بهاي القعدة، مو قعدة ضيم مع احترامات الباغيات القعدات، خيطبكم على صفحة يفتحون الشاي احسن لهم. هلا شلون؟ بردان ترى، اي بردان كلش. وهذا هم مال غدانا جايبينه ويانا. ما قلت لكم انا وين، غير انا بتركيا صدوق، انا بتركيا. هذا بحر اسطنبول، وان شاء الله باكر نروح لتوك وعقبال نروح للكوفه. حبايب قلبي لهنا ندين الفلوق. اذا عجبكم حطوا لنا لايك واشتركوا بالقناه، نحبكم كومات في